عمي تبون، ها عمي تبون، مش راح يهديك ربي، مش راح يهديك ربي. راي كاينه سيده في قسنطينه حتخلى قسنطينه، كون ما تزربش ازرب عمي تبون قبل ما تخلى وتروح قسنطينه بكل. قسنطينه راهي في خطر، والله يا عمي تبون قسنطينه في خطر. راهي كاينه سيده منتشرة، الكلبة الكحله عمي تبون، الكلبة الكحله تاع الزياديه. اهبط للزياديه عمي تبون، ما كانش اللي ما يعرفهاش. عمي تبون دير لها براكه في الصحراء ولا داك، هزها من تما، راهي حتخلي قسنطينه، راهي حتخلص في العباد اللي في قسنطينه. السيدة بدات تنتشر عمي تبون، وانا خايفة على ما راهي تما. عمي تبون ازرب، دير لها حل، دير لها حل، ابني لها براكه ولا اعطيها باطي تحرق بيه ولا دير. مهم اخويا فرزنا افرزنا، خرجها من قسنطينه، parce que قسنطينه راهي في خطر، والكلبه الكحله وين تروح تمدها. عمي تبون، ها عمي تبون يهديك ربي، راي افه راح تفلق لنا قسنطينه، وانا خايفة على ميمتي، راي العدوى قاعدة غير تنتشر. هذا نداء لعمي تبون، وبارطاجيوه الفيديو هذا، راني نهضر مني من الصح. اي كاينه سيده راح تقضي على قسنطينه، ردوا بالكم سي خاوتنا، ردوا بالكم. الضابط الزياديه شوفوا وجهها، راهو دخلوا les vidéos تاوعي القدم دوك تعرفوها، راهي خطر، راهي خطر في قسنطينه، وربي يسهل عليكم.